كلنا الفترة الأخيرة تعرضنا لشمس شديدة جدا بسبب درجة الحرارة العالية، واللي أكيد بتأثر على شعرك. بنلاحظ هيشان وجفاف وقلة ترطيب، وعلشان كده برشح لكم براند هيبات عامل مجموعة تحفة للعناية بالشعر، للتغذية والترطيب، وكمان مجموعة للتساقط وكمان للقشرة. على فكرة الشامبو والكونديشنر كل مكوناتهم من الطبيعة، ودي أصلا فكرة البراند اللي كان حريص على ان مكوناته تكون من منتجات الطبيعه. عشان كده جايب لكم براند النهارده، براند مصري قرر يعمل منتجات للعنايه بالبشره من مكونات الطبيعه. عملوا سيروم من منتجات الطبيعه انتي ايجينج، فيه كولاجين وهيلورونيك وفيتامين سي، كريم الكولاجين البحري اللي بيعالج خطوط البشره الرفيعه. اللي عجبني في البراند ده ان هو اسعاره مناسبه جدا.